سلام حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم فاتحة أميرة عماري بالتفصيل، كيفاه فوتتها، واش من ديكور اللي دارتو، كيفاه يعني قسموا la pièce montée، واش جاب لها، واش لبست، كامل هذا المراحل راح تشوفوهم في هذا la vidéo. شوفوا البنات هنايا واش جاب لها الخطيب تاعها او زوجها، وهنا كيفاه راهي حنات بالويز. هنا حطت الديكور هذا في ال mauve، ال gâteau، حطت بقلاوه، العرايش، الصامصه، الغريبيه. ان شاء الله ربي يهنيها. هنايا gâteau sablé، وجدت لها وحده هذا الديكور. هنايا وين راح تقعد هي وزوجها، هاي لكم فوتوات تاعهم. لبست هذا القفطان بزاف هايل مع خيط الروح. وهنا واش جاب لها ال parure هذا والخاتم هذا اللي داروه الزوج تاعها. وهنايا راهي راح تحني. وهنا ثاني راهي بالقفطان واحد اخر. هنا راهي توجد في روحها قبل المكياج يعني. وهذه الخاتم تاعها. وهذا الغداء اللي دارته، دارت المثوم ودارت الشوربة. لبست في الاول قفطان واحد ومن بعدها زادت قفطان واحد اخر. هنا راهي مع الصور مع زوجها. وهذو ثاني الحلويات اللي دارتهم. يعني الفاتحة تاعها جات هايلة بزاف، من الديكور، من القفطان، من الدفوع نتاعها، كل شيء جاب الطبع والشان. نخليكم حبيباتي مع اجمل اللقطات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر بحول الله. سلام.